السلام البنات، كي دايرين؟ قلبينا. ايه ايه. السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شتو تعاودوا اموركم على خير؟ بخير، صحتكم لاباس، هانيين؟ ايوا يا اختي، اليوم خرجنا صراحة حدانا. المهم راه هضرنا، خليناها اللور وجينا حنايا لهنايا، جلسنا نجلسوا شوية ونجمعوا شوية ونهضروا شوية ونتحدثوا معكم شويه، راكم عارفين. ايوا راه ضروري ماما ما تسلميش عليهم اختي. السلام عليكم. اجي لهنا، تتصدمني. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين دراري؟ لاباس؟ نتوما بخير؟ الله يسهل صحتكم عليكم. لاباس؟ الله يجيب لكم التيسير. امين. ويفتح لكم بيبان الخير. امين. الله يعاونكم. امين يا ربي. الله يخطك علينا ماما. ايوا جينا انا وماما، جبنا يا اختي القليه، ها جبنا القليه وجينا محتسين. المهم انا نخليكم مع الفيديو. جينا صراحة محتسين، عاد تفكرنا قلنا ما سلمناش اختي، ويلي قلنا كاع ما سلمنا عليكم. جينا نيشان تنهضروا وتنضحكوا بحال عايشين معانا. شوف انا العكر اول نوض نيت نصور لكم واحد ال view هنايا، صراحة زوين، صراحة كاملة هاد البلاصة زوينة والخضوره تبارك الله ما شاء الله. شوفوا شوفوا تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن، بسم الله تبارك الرحمن. صراحة هاد البلاصة غزاله. ايوا صافي جينا نبدلو شوية الجو من الدار، الدار عرفتي راه ملينا منها، غمالينا اختي راه حنا غمالينا. ايوا صافي خرجنا شوية. ايوا ها نتوما معايا، خارجه انا وماما نجلسو شوية. ايوا ها نتوما معانا. عرفتي والله الا قنطنا في الدار، قلت لماما يلاه نديو الويمينات ونمشيو. ايوا يلاه معايا، شوفوا خضرة غزاله. دابا غنقطعو الشانطات، عندنا هاد الشانطي هو صعيب. oui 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 oui، ماما وليتي انت ضعيفة وانا وليت غليظه، سبحان الله العظيم. يا انا نغلاض يا انت ضعافي، يا انت تغلاضي يا انا نضعف. انا بقالي ما نغلط. لا انت بقى لك صراحة ما تغلاضي. انا غلطت وهذا شوفوا حنا غاديين لهنا، مشيو ناكلو خيتي الويبينات. شوفوا شوفوا عاش هاد البلاصة غير حدانا، كي جاتكم هاد البلاصة حدانا غزاله. هنا كانت ماما كتجيب لي انا صغير، عقلتي؟ ما كانش شجر الزيتون. ها؟ كان شجر ديك الساعة. حنا راه باقي كنقولوا هاد البلاصة الزيتون. كان شجر الزيتون وكنا كنقطعوا الزيتون ونديروه. لحقاش غير بالمخزن ماشي ديال شي. عيد المخزن. شحال شقينا وشحال دقينا وشحال. لا يا كانت واحد عاوتاني واحد البلاصة الفوق حتى فيها الكرياع، كنمشيو تنقلعوا الكرياع ونجيو. صراحة الله. هادي المخزن عليه لا عساس لا والو. هاد البلاصة كنقولوا لها حنا الريجي. الريجي ديال الطابوره، كاين الريجي الطابوره. هنا راه ريجي الطابة، وحنايا كنا كنجيو كنجلسو هنا. دابا ماما كتكون كتجلس لهيه مع العيالات وانا كنجي كنلعب هنا مع الدراري كره. هادي البلاصة اللي مسوحة هنا بلاصة الكره. ايوا هاد البلاصة هي بلاصة صافي كره. مشاو دوك الدراري كبروا. كبرنا صافي، ما بقاوش كبر هنا الربيع. ما بقاوش يجيو يلعبوا. كانوا دايرين داكشي بحال زعما بحال الكره. دايرين العمود. الملعب. إيه، الملعب. دايرين الملعب هنايا. شوفوا هنا كنا كنلعبوا انا واميمه وكاع البنات، صراحة كنت انا واميمه والدراري، حيت حنا جينا مع الدراري، كبرنا مع الدراري، صراحة ما كناش كنلعبوا حنا والبنات. ايوا كنا هنايا الكور ديالنا ولهيه الكور ديال الدراري، وتنبقاو نلعبوا هنايا. صراحة عرفتي ما كرهناش كون رجعت ايام الطفولة صراحة الله. ايوا هنايا ها نتوما حنا ساكنين لهيها، عشان عندنا غير هاد البلاصة عندنا غزاله ونخرجوا نجلسوا فيها. ياي شوفوا، قلت لي ماما بردتي غدايد كاع ما يبقى فيك الحال، لعبتي ياك ماما. صراحة لعبت هنايا، صراحة لعبت حتى شبعت صراحة الله، لعبت هنا. شوف. هذا الشجر هذا ديال الخروب. هذا الشجر هذا ديال الخروب. هاد الشجر هذا. ديالها تنقلعوا الخروب. غندوركم كاميرا. هذا لكم ماما، هذا الشجر ديال الخروب. غنبقاو غاديين غادي تصدقوا جالسين ليها. لا، ما ندخلوش دابا. حيت بدات العشية كتعشي، وانا غير انا وماما اللي غاديين. المهم نوريكم. الناس هنا الزوفريه. انت بدات راكي. الشجر ديال هذا شجر الخروب، هذا مشى حتى لديك الجهة، شجر الخروب. لا ولي شحال كنا كنجيو انا وماما لهنا وكنجيبو خيزو من لهيه. هادشي كون غير نجرب. كون غير السفينة. قلت لها نمشيو لهنا، قالت لي لا، قالت حتى شي نهار يكون نهار ونمشيو، قالت ما نمشيوش دابا لتمايا. قالت يلاه هي الديانه، هي الديانه، نمشيو مع ماما. شوفوا شوفوا احلى ورده لاحلى متابعين عندي. شوفوا هاد الوردات شحال زوينين، حبيت. شوفوا انا باقا تبع ماما، فين ما مشات ما اختي نمشي انا، سمعوني. اي اي اي. شوفوا المهم اليوم جبناكم دوروكم غير هنا حدانا. صراحة هاد البليصه زوينة غزاله، والله ما كنت نفرش هنا ونجلس. شوفوا راه هاد البلايص غزالين. شوف شوفوا الهيها، جيتي وجلستي من هنا زوين ياك. قالت لهم صوري الشجيرات من هنا. شوفوا راه وريتهم هاد البلاصة غزاله هنايا. ها انتم ماما شوفوا الفراشة اللي دارت لينا. ها انتم الله يعطيك الصحة. باش ما ينفخناش البرد. باش ما ينفخناش البرد. على ظهرك. شو دايرة ماما هنا في الطويصه؟ الذرة. نسب قليت شوية الذرة. هاي. شوية هاي. درت. هاي هاي، شوف والويمينات اختي، ها وقريعه الماء. ها انتم ايوا ندوركم هنايا عاوتاني شوية، ندوركم تشوفوا معانا. هاد هاد قلع من الارض. تسحبني انا في يدي فوق، كنت غنسخف امي. ولا امي ما تنوضي، الا انت غنطيح. ها انتم يا لاله. شوف كاين واحد الدري لهيه كان كيقرا معايا مسكين وكيبيع الحوايج، ولا على مسكين ما فهمتش اش كنقول مسكين، صراحة ظريف الله يعمرها دار، تيبيع الحوايج ديال الدراري وداك الشيء، كان كيقرا معايا زعما الله يسهل عليهم كامل كاع الناس. اي الله يسهل كاع على الدراري اللي قراو معايا، الله يسهل عليهم كاملين صراحة، كاملين ظريفين. وهو كناخذ من عنده، وكناخذ من عنده بحال هكا، عنده الكاميرا عندي. قلبينا. ما تخافيش هاي كي جيتكم، كي جاني ال rose؟ قولوا لي جاني زوين البنات ياك؟ قولوا لي قولوا لي. قلت لهم وين غلاضيت؟ قلت له انت حادي غدار اختي، ما تتخرجي ما تدوري ما حتى عينيك تدرجي. يتغمضوا ما يبقاوش يشوفوا، عاد تقولي غلاضيت. مازال ما غلاضيتش. لا انا ما غلاضيتش. لا صراحة غلاضيت، صراحة خاصني شوية sport، بزاف ديال ال sport، وخاصني المثابرة صراحة. ولكن دابا هاد الساعة دياني ماما ودياني خالتي مع الطبيب وداكشي كيما راكم عارفين. ايوا داكشي باش يا ماما توحشت ال permis. ياي ناري البنات، خاصكم شي نهار تشوفوني كنسوق، شي نهار نمشي نزيد شي ساعة تشوفوني تنسوق حتى انا. تفكري فيه. ها؟ خصك تفكري فيه جماعة شوية. خاصني نفكر فيه. مثلا تعطي الفلوس باش تعاودي تسوقي وتشوفي هذا وتسرحي رجليك وتسرحي يديك. لا كنعرف، لا راه كنعرفها ماما. الله يسهل عليا امي بشي طوموبيل حتى انا نهزك. شوف شنو هزا والديها. واخا قد هذا. هزه والديها، امين. ما عليناش، قلت لكم لينا على هذا التصوير هذا، ولكن فاطمة هي اللي شاده ليا، الحبيبة امي هي اللي شاده ليا. مسكينه خارجه معايا. شوف شنو جبت لكم، اجيو تاكلوا معانا. انا دايرة فمي المسكينة غاسله سناني، اي حاجة غناكلها غتجيني باسله. ايوا خرجنا نجلسوا شوية هنايا، صراحة قنطنا في الدار، والله الا قنطنا في الدار وتنبغيو نخرجوا. ايوا صافي، والجو متقلب. ها نتوما قبل راه كانت الشمس، ما جي قلت لماما يلاه نخرجوا هاد العشية، ما جينا فنخرجوا تقلب الجو. عرفتي راه واحد الجو ديال غطيح الشتا ياكي. باش مغمغم كيقولوا، مغمغم مغمم. مغمم بغيان. ايوا. طيح، شوف طيح، شوف ما طيحش واللي عرفتني الصفا الحال. ايوا جينا انا وامي، شوف جبنا الويمينات اختي، اجي تاكلوا معنا الويمينات. عرفتي شنو توحشت؟ ولا الا توحشت صاحبتي يا البنات، ولا الا توحشت صاحبتي. واش نتوما كتوحشوا صحاباتكم؟ انا صراحة صاحبتي كنتوحشها، فهمتي؟ كتفاجئ عليا، تتفوج عليا، لا انا لا ماما، ياك امي؟ عزيزه عليك اميمة؟ ايوا عزيزه عليا بحال كاع ما تنحملها، طلعت لي في راسي. ظريفة. ما كيف تقولي ليها؟ لا لا صراحة صاحبتي انا عزيزه عليا وتوحشتها. صافي صافي، كانت غتجبد شي وحده ما كنتش كنحملها صراحه. شوفي انا عندي صحابات ما عنديش معاهم، ماشي كاع البنات عندي معاهم صراحه. بالله عندي بنات ماشي يجوني. انا شوف تيعجبني نشوف القدام. اللي تيدير تيبغيك وهو ما تيبغيكش. واللي تيبقى يتفخر عليك وهو ما عندوش، هو كفس منك كاع وتيبقى يدع كبير. ما هذاك مثلا يكون تواضع مسكين، ما هذا ما عندي كي غرض. الصراحة حتى انا كيعجبني بنادم يكون متواضع، وتيعجبني بنادم يكون عنده طموح. دابا انا ما عزيزش عليا l'entourage ديالي بنادم يحطمني. دابا انا كيكون عندي واحد l'objectif، انا كنقول واحد النهار انا بغيت صراحة كنخدم عليه، كنت دايرة في بالي، تنفكر فيه من شحال هادي، ماشي زعما عاد تنقول بغيت تكون عندي المشروع ديالي د الحوايج ولا نبيع مع البنات السيكان، المهم يكون عندي شي projet ديالي، المهم كيف ما كان، المهم نخدم على راساتي نبيع ونشري. كاين واحد النوع تيقول لك لا ايوا واش بغيتي، علاش كتحلمي بشي حاجة بعيدة عليك ولا شي حاجة ما غاتوش توصلي ليها ولا. وانا راه contre هاد الناس هادو، انا راه ما عنديش مع هاد النوع هذا بزاف. قول بنادم الله يسهل عليك، الله يسخر. تعرفي واحد النهار يسهل عليك الله. قولوا تمنوا، راه قال لكم اقداركم تؤخذ من افواهكم. راه اي حاجة كتقوليها الا وربي راه غادي يسرها لك واحد النهار وغيسهل عليك فيها. الواحد ما عمره ما يكون متشائم ويكون ما عنديش مع داك النوع اللي يقول لك لا بعيدة ولا. انا نهار اللي مشيت ندير ال permis كنت ما عولاش ندير ال permis، وقفات معايا صاحبتي، وقف معايا واحد الدري صراحة. كنت انا جالسة معاه، مشيت باش نيت هاد الدري هذا اللي قلت لكم، هاد الدري هذا ديال مول الحوايج، مشيت باش ناخذ قبيه حيت انا كنت بديت كنغلط والبرد، ومشيت ناخذ قبيه. فاش مشيت ناخذ قبيه قال لي شي واش مازال ما كتفكرش ديري permis، ما باغيش ديري؟ قلت له والله ما كرهت نديرو، ولكن كيقولوا صعيب وما قداش عليه. قال لي مسكين واه غير زيدي قولي بسم الله وما تعرفي. قلت له راه اللي كنقول له كيقول لي واش غادي ديري بال permis، اصلا ما عندكش الطوموبيل. اللي سمع كيقول حاطه الطوموبيل حدا الباب، هو يقول لي مني؟ قال لي لا شيء ما، قال لي بالعكس. عرفتي هاد الدري شحال هادي ما تلاقيتو صراحة الله. قد جلست انا مقاده. صافي قلت لكم ما عليناش، نرجعوا للموضوع ديالنا. قلت لكم صافي وقلتها له بحال هكا، قال لي لا بالعكس توكلي على الله وقولي بسم الله، راه ما تعرفي الخير فين كاين وما تعرفي الخير فاش كاين. صافي تنقول له ديما تنقول له اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا. واحد النهار جيت عنده المحل عاوتاني، جيت عنده المحل قال لي واشنو مازال ما فكرتي ديري ال permis؟ قلت له صراحة وراه تنفكر فيه وراك عارف مازال ما كتبش. قال لي ويجيني واحد الدري. من ديك l'école، حتى هو تيخدم من عنده الحوايج وداك الشيء. وانا هاد الدري حتى هو كنخدم من عنده الحوايج ديال الدراري، وكنخدم عنده السبرديلات. وصراحة كان كيتعامل معايا صراحه، انا كل مرة كنعطيه شويه. شوفوا انا كاع الدراري اللي كنعرف اللي عمرها دار والتعامل والهضره الطيبة صراحه. ها مع ماما، حتى مع ماما كي كيجيك ظريف، الله يعمرها دار. واخويا والله من الصغر زعما كنا كنلعبوا من الصغر، زعما راه ولد حومتي، راه زعما كنا كنتجمعوا في حومه وحده، هو راه ساكن هنا ولكن كيطلع عندنا تيجلس معانا، تنلعبوا كاملين في الصغر، لعبنا كره، لعبنا البي، لعبنا الطرومبيه، ما خليت ما لعبت انا بعدا. شوية دابزنا، شوية تصالحنا، شوية. والله الا قلت لكم صافي هي هذه عندك، قلت لكم صافي هي هذه. كنت مشيت عنده عندك ماما ملتي بزاف. عيني. ايوا قلت لكم صافي هي هذه. ايوا هو يجي واحد الدري من داك l'école، هو يقول له عافاك الله يرضي عليك، هذه راه معكازه، هذه بغيتها عافاك بغيتها باش تدخل ال permis وداك الشيء. صافي هضر معاه قال لي دوزي مرحبا. هذه دار معايا النهار الفلاني، الدري تا هو قال لي شوفي عرفتي النهار الفلاني عندك تخوي بيا، قلت له لا غنمشي. مشى هضر معاهم، كل مرة شوية كل مرة شويه، قال لهم على حسابي زعما الا ما عطاتش راه صراحة الله هكا ضمني زعما هو، وانا ما نقدرش شتي الا ضمني انا شي حد ناري نموت ونحط الفلوس، عرفتي واخا تقتليني عرفتي الفلوس، نموت نوض نخدم، عرفتي داك الصباح تلقيني راني كنقلب يا نخدم يا ما نعرف شنو ندير. انا تيتقاضاو لي فلوس تنعري على كتافي بالعربية التعرب، تنعيط على الناس اللي كنت كنخدم عندهم ولا شي حاجة، تنقول لهم واش باغيني نخدم عندكم ولا، صافي تنمشي تنخدم خدمتي عادي جدا. انا ما عنديش مشكل في الخدمه، الخدمة هي تكون حلال ماشي مشكل. صافي هي هذيك، مشيت دفعت ال permis ديالي واخا هكاك، وبقاو تابعيني بالهضره، تيقولوا لي واش بغيتي ال permis، اللي سمع كيقول الطوموبيل راه حدا الباب. واش نجي تنقول لها ماما، تقول لي ماما شوفي بغيتي تفكسي لهم العينين قراي على راسك جيبي ال permis. ودابا كنسمع تيقولوا لي واصلا راه عندك واحد المحاولة حتى الا ما نجحتيش في الكود راه غادي يمكن لك تعاودي، عندك تعاودي مرة واحده. وانا ما رضيتش، ردوني بحال وحده مكلخه، عرفتي ما رضيتش، عرفتي وداك النوع عرفتي حقدت عليه صراحة الله زعما ما فهمتش. ايوا صافي هي هذيك، نط وبقيت نحفظ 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 حبا. شوفي اصلا فاش كتشدي ال volant وداك الشيء كتحسي براسك شي حاجة، واحد الشعور بوحديتو spécial صراحة الله. ايوا صافي مشيت شديت ال permis ديالي اختي، شديتو من الدقة الاولى عيني الحساد ها ها. وصافي المهم مشيت شديت ال permis ديالي، ديتو bonne note. ايوا صافي القطة مزيانه. ايوا صافي جيت عند ماما، فرحات ماما، فرحت ماما صراحة الله. قلت لها ماما هاد المرة غادي نمشي شي نهار تشوفيني كنسوق، صراحة مازال ما كتاب، حيتاش ماما ما عمرها ما جات عندي ال permis، كانت اصلا عيانه وداك الشيء، صافي ما كتبش ليها تجي عندي ال permis، ما كتبش، كنت كنمشي لراسي وتنجي لراسي. صافي شديت ال permis ديالي، كانت صاحبتي معايا في الكود، عاوتاني فاش بغينا ندوزو مشات ديك الساعة ما جلستش معايا، مشات معايا حنان عاوتاني في السوقان. ايوا شديت السوقان صافي انا فرحت بصراحة. واحد l'école زعما الله يعمر هذا، زعما واحد l'école هنايا في الحاجب ديال زانه، صراحة واحد l'école عرفتي الناس الله يعمرها دار، واحد الناس زعما اش غنقول لكم، عرفتي ال top ديال ال top، لا من ناحية زعما ناس ديال ال top ديال ال top، لا من ناحية التعامل، لا من ناحية الهضرة، لا من ناحية يوريوك، لا من ناحية صراحة ما لقيت حتى شي مشكل الحمد لله والشكر لله بجهد الله، ما لقيت حتى شي حاجة، والناس مبشورين الله يعمرها دار صراحة. واخا نقول لي قلت قلالي في حقهم صراحة الله. راه اختي تما فين غندفع عليها ان شاء الله والله يسهل عليها حتى هي. ال permis ديالها، شوفوا الواحد يدير ال permis ديالو ما تعرفوا الدنيا شنو جايبه لكم، يقدر واحد النهار يسهل عليكم الله بشي طوموبيل، سهل الله ما سهلش الله. كريو اختي، كريو اختي، كريو ودوروا والديكم، ما ديروش حالي انا معكازه. شوفوا انا كنقولها لماما قدامكم، كنقولها شوفوا نهار غادي يسهل عليا الله ما نخلي ماما بها حتى بلاصة صراحة. يا ربي يسهل عليا نعوض امي على كل شيء صراحة. الله ماما سوفرات عليا صراحة، خدمات عليا، ضربات تماره، راه كتسمع فيا دابا. هادشي راه ما كنقولوش قدام الكاميرا، كنقولو حتى من مور الكاميرا. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه ولا ما كايناش؟ الحمد لله. ونعوض ميمتي والله يخلي لي ميمتي. راه احسن حاجة تهلاو في والديكم، راه الوالدين هما كلشي صراحة الله. ايوا انا جيت تنجمع معاكم، ما كليت درا، ما كليت والو، انا عجبني التجماع والله الا. ودوك الناس اللي كانوا ما عجبهمش الحال شديت ال permis وقلتها ليهم، واخا هكاك بقاو عليا. واللي سمع كيقولوا دايرة راه عندك الطوموبيل حدا الباب ودابا راكي ما تتسوقيش. كنوعدكم من هاد la vidéo واحد النهار غادي يسهل عليا الله وغنسوق احسن طوموبيل ان شاء الله بحول الله. واخا غير قديمة. ماشي مشكل ان شاء الله بجهد الله غنسوق طوموبيل وتكون احسن ديالكم ان شاء الله. ها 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 واخا ما كنبغيش نديرها، ولكن بجهد الله ربي احنا كنقولوا ديالنا وربي كيقول ديالو. والله يسهل علينا كامل والله يسهل عليكم حتى نتوما. وديما فاش يكون عندكم، فاش تجيكم شي فرصة استغلوها، فاش تجيكم شي فرصة استغلوها وقولوا بسم الله وتوكلوا على الله. شتي راه ما حدك كتوكل على الله راه عمر ربي غادي يخيبك صراحة الله. والحمد لله حتى دابا موكلين على الله سبحانه وتعالى، وربي عمره ما خيبنا. وبرضات الوالدين، ورضا الوالدين، الرضا هو كل شيء. شتي الا ما كاينش الرضا ما كاين والو، ياك ماما؟ الا ما داوش الرضا ما داروا والو. وهذا ما كان. ايوا يا اختي نحيد المسكه وناكل شوية ديال الطرخ زين. ماما راه ما خليتهاش تاكل. شوف طيحتي التليفون، شوف كيبان لي راسي دابا. جات الله شنو كتصوري دابا؟ ايوا راسك اللي عليه العمدة تنبقاو عند هضر. I love you. دابا طلعي الكاميرا. زعما امي عالم بوحديتها طلعت دخلت لي غير راسي. I love you، I miss you. صراحة كنبغيكم بزاف وكنموت عليكم وكنتسطى عليكم اخواتي. صراحة كنبغيكم والله. ضحكات لي ماما واش شدات لي التليفون. الله جيو تاكلوا معانا. صح بلاصة زوينة هنا الله. دابا يولوا كلهم يتخليو الدرا. يقليو الدرا ويقصروا حتى هما. ولا لا قصرهم. شنو؟ يديو الهضرة ويجيبوها. ما تنقولوش يقصروا. ايوا. انتم قصروا مع راسكم. لا شنو عندكم نتوما القصاره؟ القصاره تنقولوا شي حاجة زعما مش مزويناش، اما تنقولوا نجمعوا. تنقولوا حتى القصاره. حنا مقصرين ومجمعين، تنديو الهضرة ونجيبوها واحد كل واحد وشنو تيقول. واحد تيقول لها تنضحكوا عليها، واحد يقول لها تنأسفوا عليها. وهي غادي حتى تيطيب النعاس وكل واحد تيمشي في حاله في فراشو. ولكن حنا كنقولوا مجمعين ما كنقولوش مقصرين. كلها دابا الهضرة رجعت عوجه. ها جاو البنات، هاكو حقكم، ها ارديكم، ها هاكم نزيدك. هاي دير كاملة ديري في يدي، ديك في يدك. ها انت اختي، ها كل هذاك ونزيدك الحبيبة. شي احسن حاجة شي انا منين خديت واحد القرار ديال انني ما ندخل حتى شي وحده عندي في حياتي، شي بنت تكون صاحبتي من غير امي، وخلاص اميمة هذيك راه bien sûr صاحبتي هذيك. لحقاش كانت عندنا مرة تندخلوها حبابها مدابزه معاهم. تتجي عندنا تتقول لك انا بوحدي ونجي نتوانس معاكم. تتجي تتبقى 3 ايام، 4 ايام وتمشي وتعاود تجي. ما عرفتش واش كتسمعونا ولا. وتبات. واحد النهار خرجت بنتي تدوش وهي تتصورها عريانه. اه والله. وخبعت التصويره في التليفون وخلات عيد التصويره الاخرى اللي باينه. قلت لها راه صوراتك وانا وما شافتها. قشعتها. صورات، قالت لي لا لا لا، راني مسحتها. وانا تنطر لها التليفون وعطيته لها وهي مشتاش. تتجبرها دايرة تصويره اخرى او عريانه البنت. عريانه. دابا انا نشرح لكم كيف خلقتني امي. دابا انا نشرح لكم. دابا حنايا راكم شفتوا دارنا فيها بيت وكوزينه وفيه ال couloir. تما نيت كاين عندنا واحد القادوس، حاشاكم، تما فين كندوشو. دابا هي كانت صافي، قلنا هي راه من العائله. عاد تسمحوا لي حيت جايين جهة الطريق. عاد راه شي تسمعوا شي ما تسمعوش، غير سمحوا لينا. ها. قلت لهم حنا جهة الطريق. شي غيسمعوا شي ما يسمعوش. تبارك الله عاون. عامره. اليوم الحد. الفران عامر هازرو. ايوا قلت لكم ما عليناش، رجعوا لموضوعنا. قلت لكم ودابا هي كنا صافي كنا كنحسبوها زعما بحال العائلة ديالنا وداك الشيء. شنو ما يمكنش يكون عندك شي واحد في الدار، ما يمكنش يكون عندكم شي واحد في الدار وانتوما غتبقاو دايرين منه attention، فهمتوا؟ صافي حيت تياكل معاكم، تيفطر معاكم، تيتغدى معاكم، كياكل معاكم، كتبعدي الغدر. حيت الا بديتي كديري attention من بنادم ما غاديش تاخدي راحتك وما بناقص منه. بناقص منه، ما يجيش عندك اصلا. انا دخلت كما قلت لكم، دخلت ندوش، صافي داخله كندوش حيت انا فيا قاعدة كل نهار الدوش. دخلت بحال هكا تندوش وداكشي كنغسل شعري. دابا ديك تنغسل شعري ما تيبانليش انا صافي مغمضه عيني وتنغسل شعري، راه فيه شامبوان وداكشي. هي صوراتني انا ما شفتهاش. قال لك النية وقلت النية عمرهم يتلاقاو. ماما جاية خارجه من الكوزينة تضرب فيها لقاتها صوراتني. قالت لها اري التليفون، صورتيها؟ قالت لها لا ما صورتهاش. قالت لها صورتيها؟ قالت لها ايوا هي بغيت نضحك معاها، هي التصويره راه مسحتها. وهي تنطر لها ماما التليفون، قالت لها قلبي. قلبتو كنلقى تصويره اخرى وتمسحتها من ال supprime، حيت راكم عارفين كيرجع داكشي لل supprime. من تما قالت لها ماما شوفي اخر مرة تجي عندي صافي، حيت بنادم باغي ما فهمتش علاش تصوريني انا عريانه وفي دارنا، واش انت مسطيه؟ ما فهمتش لما باغا توريها. لا خصني ندير لها التليفون للبوليس. Normalement، ولكن الحمد لله. شوفي نقلعوا لها ونديه للبوليس. ما تيقوش عرفتي، ما بقينا كنتيقوا حتى واحد يجي عندنا للدار، ما تنتيقوش. دابا انا شكون كيجي؟ كاينه انا ماما، كاينه حنان، زعما اللي كنبغي اللي نبدل حداهم وناخذ راحتنا. كاينه انا ماما خلاص، انا وامي خلاص. وميمة صافي. وميمه حنان صافي. تيجي عندنا حتى واحد وما كنتيقوا حتى واحد، حاجة اختي ما بقى ما يعجب. واش انت كتدخليها بالصفونيه؟ هي كانت مدابزه مع عائلتها وداكشي، وقالت لها ماما انا راه بحال عائلتك ماشي مشكل، هانيه اجي مرحبا بك، كولي شربي بيدك وبرجلك. ولات باغا تحكم فينا. دابا هي وقيله بغات تشدها زعما تهديد ولا preuve ولا سيري ماشي preuve، preuve هو دليل ياكو. لا بغات تشدها زعما باش تبقى تهدد. حتى ماما دارت لها الجحفاله. شوفي اخر مرة دوري صورتي لي بنتي تال بنتي انتوما. ماكا ماما مالكي؟ sac رديتو sac الخضرة. ما بقى ماما sac فيه. شوفي مسكين حرتات عليه مسكين. تسالى تقطع. وحنا راه باقي تنا جالسين حدايا. السلسلات خسروا. ها؟ السلسلات خسروا. لا انت امي حاله خاصة. ماما كتفكر السلسلة خسرات، السروال تقطع، خاصني الخيط هذا عوج، هذا مقاد. والله يعطيك ما تاكلي، قولي امين. امين امين. ما يجيبنا شي عراسيه. ها؟ ما يجيب شي عراسيه. امين. غنفوجوا فيها. امين. ما نكونوا ما نضربوش فيها تماره ياك امي. جالسين ونتفرجوا. جالسين ونتفرجوا. ياكي. صافي. شي عرسيان نجلسوا نتفرجوا فيها ونضحكوا. صافي. صافي. ما نضربوا فيها تماره، ما قادين على تماره. ماما مسكينه ما قاده على تماره مسكينه. صافي ضربت تماره في العراسات. صافي بارك ضل ماما وما خاص. دي تربح. oui ديتي غير هضره. الربح مع الله. ديتي غير هضره. الربح مع الله. الحمد لله الحمد لله شكرا. انا مايلة بحال هكا غيقولوا ما فادي مال باش كدير نوض نقد قصتي وانا بلت عندك ويك ويك الزبينه والله. على ما يضرب بقينا هنايا تا الغروب. شوف شحال زوين الغروب، شحال غزال هنايا. والله الا اختارينا انا وماما بلاصة غزاله ياك ماما. انت خاصني شي موسيقى هادي اسمعها. ياي ياي حبيت نطلع هنا باش نصور لكم. حبيت ماما كتعيط لي نغنيها انا. اييه اييه انا نضرب الكاري، انا نضرب. قلت لها سمعي هي وي وي، قالت لي اي، قالت لي زعما راكي قضيتيها، زعما راني كنعرف نطبل. هي oui oui. المهم نتوما شطعوا، انا هي داك الشيء خاص السمكة. قالت لي امي قضيتيها. وهادي غير صبروا على هاد التصوير ديال ماما، هادي من ندير لكم، هي بينات لي غير راسي عاود. كتصور كتطبال. لا انت التصوير، انا بعدا التصوير شوية، انت لا تصوير لا تطبل عندك. هاي oui oui. قلت لي اي عشان نطبل بزاف. اها اهو اها اهو. حد هنا دوك البولاص غادي تشعل في ال centre. المهم شوفوا صفقوا عليا انا كنعرف نطبل اللي ضحكت. يلا دير نحن دير أسرة مع التصاينة. بعضينا. دير التصاينة غادي نوضو دير. هاكا ماما طبلي ليهم. يلا. يلا طبلي طبلي شوف. ديري ديري. عيشوري عيشوري ليت عليك شعوري وعيشوري. تيك شعوري. قال لك سكتي قال لك شو تيقولوا لا؟ جات الشبو جات الشبو طاح عليه الطرطار. لا. جات جات الصباح ما نعرف والله الا تلفات. لا غنموت. هزي هزي هادي. لا قال لك الخيارة جات تحزمات بالمكوس قلت لها يلا قطعوا الواد. داتهم الحملة كاملين. يلا شوفوا انا امي العالم. يلا نوضي. ماما انا نوضي. ماما عندها كلمة وحده هي نوضي. ايوا غنهزو دابا شبكينه شبكينه وشبكينه. ها؟ لا تقلبيني. شوفوا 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 هاد الكرسي والله الا هو اللي كيتزازا، والله ما انا. اويلي والله ما انا. باش نفهم لكم هو كيتزازا بحال هكا. ها انتم. ولكن غادي تكملي عليه وتقرضيه تجيبي لنا ليه. مسكينه كان صابر عليا هاد الوقت كامل. وشوفوا حنا راه طاح الظلام، خيص ما تيبانش طاح الظلام. المهم راه بدا كيطيح الظلام ومشيو طلعوا في حالاتنا. شوفي ما تيبانش في الفيديو، ما تيبانش في الفيديو. ايوا انمشيو في حالاتنا ويلا معنا ضروري. ماما مالكي؟ سيري هزي القطة ضرب الاجر مقطع. ام قطوطه. شوف هذه اختي تعجبوني القطاوط، ما خلاتنيش البنات رغبوا ماما. المشكلة ما عندناش فين نديروها. هادشي الحلم ديالي نربي قطة، ما خلاتنيش. عاولي عاولي والله الا الحلم ديالي. انت حفاظ حسن ولا نلومك على شيء. شوف عليك. حشومه عيب. تا يكون عندنا ان شاء الله شي سفيلي ديالنا ونجيبها لك. إيه، سفيلي لحقاش راه سفيلي عندك الرياض. عندك الرياض. هادشي انا كنحمق على القطوط، ما عرفتش واش نتوما بحالي، انا كنموت على القطوط. ماما لا، القطوط والكلاب ماما contre. دخل شي قطة للدار. ايوا حنا طالعين. عرفتي انا راه سخفاتني هاد هنا الطلعة. واحد الحمام. ها؟ وبناو من هنا واحد الحمام وبناو هنا الديور. شي فلاح. هنايا صراحة زوينة هنا. ماما المهم راه كتبلاني ليكم. سمعي سمعي. واش هاد الطبال؟ حاجة اخويا درتي شي حاجة. مشاو. ايه ايه ما راه طاح الظلام وما سخاتش. وانا ما تفرشيليش. جلسي جلسي نعاود. جلست حداك. إيه، شنو؟ شوف راه كنا جالسين لتحت هنا لهيه. قرابين. المهم هنا قريبه لينا الدار. ايوا قال لك ماما نجلسو هنا، قال لك حريتنا طيبة. البارح عشانا تغدينا به اليوم. ماما انا الصباح طيبة الحريره. ايوا الله يخلف ويجعل البركة صافي. ايوا قال لك خلينا نجلسو شوية هنا عاد ندخلو. واخا الشتا راه شوية كتنقطم، قلت لها المهم الا شداتنا الشتا ماشي مشكل. قرابين. المهم هنايا راه هي تنطلعو هاد الطليعة هادي هي دارنا. ايوا حنا جالسين هنايا انا وماما. عرفتي الحمد لله ما ساكنينش انا وياك ديك الطلعة، هذيك الطلعة كاملة. فين هي؟ ها انتم شوفوا على طلعه، شوفوا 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 شوفوا. حنا ساكنين اختي غير في الدخلة الحمد لله والشكر هنا بعيد لله. علينا. هنا بعيد علينا كلشي. marché بعيد. كلشي بعيد. هنا بعيد كلشي. والله يسهل علينا. شي شي على قضية في غادا. شوف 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 شوف. شنو هي؟ طوموبيله. انا نوريها لك في الفيديو. ايوا حنا جينا جالسين دابا هنا شوية وعاد ندخلو. صفات. خبركم ماما دابا حنا يلاه حنا من هنا غنتوحشو هكايا هاد البلايص. فهمتي؟ دابا وليت حنا هنا. ولفنا هكايا. تخرجي غير تونسي غادي تجيك بحال قريب، تما غادي يجيك بعيد. ايوا الله يسهل علينا. oui امين. آمين. اللي ديالنا اللي فارشه.